بعد جميعا. اليوم راح نحكي عن مشروعنا اللي هو مصمم تنفيذ جهاز تحليل المشي قبل ابتداء استخدام تقنيات الذكاء الاصطناعي والرؤية الخلفية. والغرض الاساسي من هذا المشروع هو البحث في امكانيه تطوير مجموعه من تقنيات الاجهزه لتحليل الاجهزه بادماج تقنيات الذكاء الاصطناعي والرؤية الخلفية. واثناء العمل على المشروع اشتغلنا على تطوير مجموعه من الحساسات قابله للارتداد اللي ممكن صنعها بتكلفه ومواد قليله تنافس الحساسات الموجوده بالاسواق. مخطط العرض مثل ما قلنا نحن اشتغلنا على تطوير جهازين، الجهاز الاول هو عباره عن جهاز زوايا المفاصل، الجهاز الثاني هو عباره عن حزام مزود بمجموعه من الحساسات. المرحله الاولى من كلا الجهازين كانت هي مرحله تصنيع الماده الهاردوير بعد مرحله البرمجه وبناء الدارات الالكترونيه. الجهاز الاول بيعتمد منهجيه التعلم الالي اللي هي بحاجه بالبدايه لجمع بيانات. فالخطوه كانت عندنا المعايرات الى تفصيل كبير يعني الخطوه اللي بعدها هي خطوه التدريب وبالنهايه رح نعرض تطبيق العمل. الجهاز الثاني مباشره احنا بس صممنا مجموعه من مواجهات الاصهار مع معالجات بسيطه للبيانات وبعدها رح نشاهد تطبيق العمل. الجهاز الاول جهاز قياس زوايا المفاصل مرحله التصميم. الجهاز هو عباره عن سروال مرن مسبك عليه 10 حساسات استحاليه ذات نهايات مرنه. وجهه الحساس اللي احنا عندنا اللي احنا هون شايفينها هو عباره عن قناه مصنوعه من الوراء مغلفه من الداخل بماده فيلوستات. ماده فيلوستات هي عباره عن بوليمير ذو مقاومه. ثبتنا بطرفي الحساس اخطاء تجريب بحيث يصير رؤيه الحساس الكلي هي عباره عن قسم جبل. نهايه السلك المرن يعني نزلت داخل القناه مجرد من العازل مغلفه باوبار من ستانلس ستيل مشان يتم الاتصال مع الناقل على طول الحركه. المرحله الثانيه هي مرحله البرمجه وبناء الدائره الالكترونيه. الدائره الالكترونيه مثل ما شايفينها هون عندنا بالشكل هي عباره عن وحده STM 32 بتشتغل بتردد 62 جيجا هرتز بتواصل مع شريحه وحده قياس عطاريه حساس جيروسكوب زائد حساس تسارع عبر البروتوكول I2C وبيتم التواصل مع الحاسوب عبر تقنيه البلوتوث وحده الاتصال HC50. فالمشكله المتحكم هي كانت برمجه بسيطه عباره عن قراءة مسح جميع الحساسات، قراءة كامل الحساس IMU وحدة القياس العطارية وإرسالها عبر الجهاز، بس كان في اعتبار لاستعمال أحد التايمرات الداخلية داخل المتحكم لتحقيق معدل إحصائيات سريع. مرحلة المعايرة المقصود فيها هو قياس طبيعة المشي باستعمال طريقة غير الطريقة المثبتة على الجهاز، غير طريقة الحساسات. الطريقة اللي استعملناها هي طريقة الرؤية الحاسوبية. فلذلك عندنا مجموعه من الخطوات المرحليه. الخطوه الاولى هي اختيار الكاميرا واستعمال علامات اروكو للواقع المقصود. اولا علامات اروكو اللي استعملناها هي عباره عن علامات تحديد موقع بصري او فيدوشن ماركرز. تم تطويرها بلغه روسيه عام 2015. هي بنيت هي عباره عن مربع، داخل هذا المربع موجود مجموعه من الخانات بيضاء السوداء بترمز كود معين. من الممكن عبر التقاط حواف كل ماركر او كل علامه بصريه تحديد موقع العلامه البصريه من الكاميرا مثل ما شايفين بهذه الصوره. التقطنا موقع العلامه البصريه وبنينا فوق مكعب واحد، لذلك احد الفئات المميزه لهي العلامات وفئات الواقع الموزع. الكاميرا اللي استخدمناها هي كاميرا جوال تقليديه، كاميرا جوال شاومي 1800-1920 معدل اخذ الاطارات 60 فريم بالثانيه، وهون بنحكي عن اهميه معدل اخذ الاطارات العالي. الأهمية ما كانت فقط لزيادة عدد العينات وإنما الضرورة كانت لتوضيح حواف الماركر، لأنه إذا التقطنا بمعدل أخذ عينات منخفض رح تكون حواف الماركر أثناء الحركة السريعة مثل ما بنعرف مشوشة ما ممكن التقاطها نهائيا. الكاميرا كنا بمعايرتها البحث عن علامات داخلية مثل البعد البؤري، إحداثيات المركز البصري وشو معايير شو داخل العدسة. باستعمال اجراميه مشهوره جدا هي التقاط هي اللوحه اللي احنا شايفينها، التقاط نحو 15 صوره لهي اللوحه، واستعمال توابع جاهزه موجوده ضمن مكتبه الكومنسيدي مكتوبه في الويب بايثون. المرحله الثانيه هي معايره العلامات التشريحيه. الفكره من تحليل المشي باستعمال علامات اروكو هي تتبع موضع كل عضو اساسي للطرفين السفليين اللي هن الوجه، الفخذين والساقين باستعمال علامه اروكو وحده مثبته على هذا العضو.
حتى نعين موضع الجسم بالفراغ هندسيا احنا لازم نعين 3 نقط منه على الأقل. أهمية عملية المعايرة هي إنه أعرف موضع كل علامة إشارية نسبة للعضو الجسم اللي هي نفس التغيير علامة إشارية، لهذا الشيء لازم نكرره كل مرة برتدي فيها العلامات الموجودة هون عندنا مثل هي العلامة، كل مرة برتدي العلامة فإحنا لازم نعيد عملية المعايرة، لأنه كل مرة بيكون الاختلاف بطريقة مختلفة. العلامات التشريحية اللي قمنا باختيارها مرتبطة بشكل أساسي بالنتوءات العظمية الواضحة بجسم الإنسان، مثل على سبيل المثال النتوء الوحشي بأعلى عظم القفص، النتوءين الإنسي والوحشي على طرفي عظم الكعب. فمثل ما شايفين في نحو 19 علامة بحيث يكون لكل جزء من الجسم 3 نقاط تشريحية مميزة على الأقل. لا ما كنا نحط حساسات في علامات في شيء وهمي فقط رمزية. فكرة المعايرة هي استعمال عصا للمعايرة نشير فيها لموضع كل علامة تشريحية مشان نقطة بعلامة تراكم مثبتة على جزء معين من جسم الإنسان. مثل ما شايفين بهذا الفيديو السريع قمنا باستعمال عصا المعايرة على تحديد نقطتين بفضاء الإحداث المرتبط بالعلامة الموجودة على الطاولة. بعد ما تحديد العلامة الموجودة على الطاولة صارت الأشعة اللي أنا حددتها تتحرك معها، فأنا نسبنا لوجود الإحداثيات المرتبطة بهذا الأمر. هي فكرة أساسية من عملية المعايرة. المعادلات اللي هي عملية هي معادلتين، أول شيء أنا برسم موضع نهاية العصا اللي هي عصا المعايرة، برسم موضع نهاية العصا نسبة لجملة الإحداثيات المرتبطة بالكاميرا عن طريق ضرب رصاصة الدوران وضغط الشعاع للانتقال. ومن ثم بنسب النقطة اللي أنا طلعت فيها نسبة للكاميرا لجملة الإحداثيات المرتبطة بالعلامة البصرية المثبتة على الأفق. عن طريق التحويل العكسي تضرب شعاع الانتقال وتضرب بمردود مثبت الدوران. بالسريع هي العملية كنا بناء وظيفة GUI بتساعدنا يعني كثير من الخطوات، تدوير الفيديوهات، تغيير انواع الكاميرات، تغيير العصا وحفظ نتائج كل عملية المعايرة بملف خاص. عملية المعايرة بتتطلب تصوير فيديو مدته حوالي دقيقتين 3 دقائق، وعمل على هي الواجهة بحدود 5 دقائق. وبعد بنصير جاهزين للمرحلة التالية اللي هي ملاحقة العلامات التشريحية. مصور فيديو بيأدي فيه الشخص اللي عم يراقبه مجموعة من الحركات. هذا مين هذا؟ انا مو شايف ما بعرف بس مش عارف اقول كريم هو انه مصور مثلا جابوا الجاليري شو عم النت ولا حد نصور فيديو بيأدي فيه مجموعة من الحركات ونقوم بملاحقة العلامات التشريحية الموجودة. المعادلات شبيهة بمعادلات المعايرة، ننتقل أولا من جملة الإحداثيات المرتبطة بالعلامة التشريحية اللي عم لاحقها، العلامة البصرية اللي عم لاحقها، ننتقل لجملة إحداثيات الكاميرا، بعد ننتقل لجملة إحداثيات عامة عن طريق التحويل العكسي، طرد شعاع انتقال وضرب وصول مثبت الدوران. شو عم تشرح وشو اللغة اللي بتستخدمها؟ بايثون بالتنسيق. نعم. جملة الإحداثيات العامة كانت الإسقاط مبدأ بوضع علامة على الأرض بهذا المكان بفيديو منفصل. المرحلة الثانية هي مرحلة التصوير بين زوايا المقاصد. لحد هي المرحلة أنا صار عندي مجموعة من السلسلات أو مواقع العلامات التشريحية، أنا لاحقت إكس واي زد بمرور الزمن، لكن هذا الشيء ما أنا عم بحث عنه، أنا عم بحث عن قيم زوايا المقاصد. قيم زوايا المقاصد حتى حصلناها استعملنا سوفت وير محدود المصدر نستعمل العمليات المحاكاة الحيوية اسمه سوفت وير اورجنايزيشن. تحت هذا السوفت وير يوجد نموذج جسم الإنسان تحديدا للتطبيقات التحليل المشي مكون من 23 عضو و54 عضلة. نحن هذا النموذج اللي استعملناه. هذا البرنامج بيقوم بحل مسألة هي مسألة الانفرس كينيماتكس، المسألة العكسية. المسألة هي مشهورة عندنا هي مسألة بيكون نعرف فيها إحداثيات نهايات الروبوت ونهايات السيستم، المطلوب مني أعرف قيم التشغيلات اللي هي بالحالة عندي هي المفاصل. وبسبب الحل هذا بيكون مشي وأنا المعلومات عم بحطها عن طريق كاميرا هي أوفر تشغيل. فهي أوفر تشغيل ولذلك نحن لازم نحول هي عملية اوبتمايزيشن. عملية الاوبتمايزيشن بيكون فيها البرنامج بيحاول يقرر
اجزاء الجسم بحيث يكون البعد بين العلامات المرتبطه بالنموذج الشكلي باللون الزاهي بتكون اقرب ما يمكن العلامات الموجوده باللون الازرق اللي انا كنت تخاطب الكاميرا اللي بصورها. نعم هون مثل ما شايفين بهذا الفيديو البرنامج بيحاول يلاحق العلامات اللي انا بصورها بالكاميرا اللي هي باللون الازرق ويولد لي ملف مكون من مجموعه زوايا المفاصل بمرور الزمن. عمليه التدريب اللي هي بعد ما حصلنا اعطينا زوايا المفاصل ونحن بنتصل باثناء تصوير الفيديوهات قمنا بتجميع قراءات حساسات اثناء التصوير. مثل ما شايفين هون عرض سريع لاعلى قراءات الحساسات اللي صورناها اثناء احد البيانات الزمنيه. بالمقابل الى زوايا المفاصل المقابله بنلاحظ وجود ارتباط بصريا. نحن بنحاول نبحث عن موديل او نموذج رياضي لربط الدخل بالخارج. اثناء البحث اثناء تجميع البيانات وجدنا مشكله في التزامن. مشكله التزامن كانت بسبب صعوبه تحقيق معدل اخذ عينات متساوي بين الكاميرا اللي عم صور فيها والجهاز اللي عم يلقط منه القراءات الحساسات. الحل صعب لانه بيطلب انه عندنا سوفت وير موجود على الحاسوب بيقدر يقدر الداتا الموجوده عند الكاميرا بنفس الوقت تصير العينات بالوقت نفسه. لكن ما بطور انا من هاي المشكله. انا شغلت الداتا والكاميرا جوه سكريننج او جوه تدفق بيانات مستمره باعلى سرعه ممكنه وبعدها قمت بعمليه اخذ عينات، اعاده اخذ عينات او ريسامبلينج. عمليه الريسامبلينج هون بنشرحها بشكل بسيط انه على سبيل المثال انا عندي اشاره باخذ عينات مثل ما شايفين بطريقه اخذ عينات معينه، انا مطلوب مني هو الاشارات الاساسيه. نعم. اول شيء نموذج الخطه. اول شيء نموذج الخطه اللي استعملناه هو عباره عن عرض تكوين بسيطه هيك بسبب حجم البيانات اللي ما هو ضخم، فالقدره الحاسوبيه من الممكن القدرات الحاسوبيه اللي انا عندي من الممكن تستعمل بصفه شبه المقلوب لحساب وظيفه الاوزان اللي انا عندي. طبعا شبه المقلوب اهميته انه انا الموصوف في اكس في الحاله العامه هي موصوفه غير مربعات، عمليه المقلوب غير معرف بالنسبه للموصوفات غير المربعات. ايضا جربنا نموذج الشبكات الاسطوانيه. بسبب حجم البيانات القليل نسبيا فكان ما قدرنا انه نتجاوز الدقه اللي حصلناها من نموذج الخطه، كانت الدقه اقل ما بلغت حوالي 3 درجات بعد الخطوط. المرحله التاليه هي مرحله الفيديو النهائي. مثل ما شايفين هون لاحقين العلامات البصريه محددين اعتمادا عن العلامات التشريحيه. فعليا كل ما صاروا فوق بعضهم الامور كل ما بتابعوا بعضهم بمشي. نعم. مش هيك هلا ولو هيك بشكل عام؟ بشكل عام زياده الكاميرا. لا اقصد كيف هلا طبيا يعني مثلا طبيا شو ممكن امراض طبيا في مجموعه كبيره من الامراض الوعائيه، الامراض العصبيه بتتصل بالوجه بيأثر بانماط معينه من الاشياء مثل ارتفاع زي مسار الركبه زي مسار الفخذ. في يعني طلعت على مجموعه من هي الامراض طبيه بس ما هي الشرحه وهي بدها مناقشه في السنه على الوصول. لا مفهوم زرت نمشي معك بالمشروع. نعم. الجهاز الثاني هو عباره عن جهاز مزود بمجموعه من الحساسات، هي حساسات ضوء، حساسات حركه، وحساسات عينيه. صناعه الحساس بنفس الماده اللي هي ماده الفيروستات، هي ايضا من خواصها ان هي بوليمير غير مقاومه للتغير بهذه الميكانيكا المفضله. بنيت الخليه تبطل وحده هي عباره عن خط ناقل عظمي مع ناقل خليه بين الناقلين بوجود شريحه من الفيروستات. في نماذج مختلفه طورناها للناس عملنا التفكير على هذا النموذج اللي هو عباره عن 5 نواقل عظميه مع 4 نواقل طوليه. نعم. كان في نماذج شفاف هذا يعني نعم بس الفيزا. نعم. هي فيزا عادي. اي اكثر. نعم. بس البرمجه بناء الاداره الالكترونيه ايضا استفدنا حساس عائلي ومؤخر الحساب، استفدنا النعم داخل الحساب وقمنا ببناء اداره لقراءه المقاييس. لا بين نعم لا مقصود على التزام. حط طبعا حط وقف قدام لا هيك ما في. نعم.
هيك هاي الإدارة هي تصنيفات تقوم كل سطر من أسطر السياسات من الوصول للطب خارج الرقمي، كل عمود من الوصول للطب دخل تشابهين مع مقاومات تقسيم الجهد، أو عمود التقنية هو الجهدات على الأطفال الصوت يحصل مستقبل لمنع رجوع الديانة. خوارزمية العمل المتحكم هو يمكن 2 تشتغل على 16 ميجا. هي خوارزمية بسيطة بتبدأ أول شيء بتهيئة الأطفال ونفس الاتصال، بعدها بنستنى شرط تزامن معين لتحقيق معدل التصنيعات ثابت مثل ما حكينا عن الجهاز الأول، بعدها إجرائية فرعية لمسك السنسات هي غير تشبه بس الكيبورد. عملية الإصهار قمنا ببناء عملية إصهار أولية بتصل لنا قراءات السلسلة باستعمال مكتبات بايثون، قراءات السلسلة أو قراءة السلسلة والخطوط من سرعات القلم الجهات الثانية والسرعات الزاوية.